لا تحسدون الناس يا صفوة الناس، من يرزقه ربي عسى الله يزيده. ترى العيون حد من فعل الأمواس، والذكر عادة للنفوس الزهيدة. حافظ على أذكارك يا أبو قلب عساس، كانك بغيت تعيش عيشة سعيدة. واذكر كلام الخير في كل مجلاس، وخاور رجاله للصفات الحميدة. من يحترم يبقى مكانه على الراس، وهذا ترى بالذات معنى القصيدة. والوقت له دورات والناس أجناس، وكل تعلم من قديمه جديدة. والمال ما هو للمناعير مقياس، كم تاجر يبغى العوافي رصيده. حاول تعامل بالمبادئ والإحساس، والصدق مبدأ للعقول الرشيدة. لو ضاقت الدنيا من الهم والياس، رب البشر عادته يرحم عبيده. واملأ بطولاتك معزة ونوماس، ما دام كل رجال يارث حفيده. وسلامتكم، اخوكم الشاعر ناصر غالب عمر التميمي.